فور فوز المنتخب المغربي أمام المنتخب البلجيكي، خرج البيضاويون إلى شوارع العاصمة الاقتصادية مهللين وفرحين بهذا الفوز الذي أتى به أسود الأطلس بهدفين للا شيء. فرحة عبرت حدود وشوارع المدينة، كل بسيارته يهتف باسم المغرب وحامل لعلم المملكة المغربية. أجواء حماسية زينت المدينة. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش توصلوا بالاخبار الحصريه ديال موقع كازاوي.